عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله. زي ما احنا شايفين هنعمل فيه مقلمة سهلة وبسيطة جدا، أو كيس للفكة، كيس طبعا للكوين، وممكن نعملها كمان شنطة كروس. زي ما احنا شايفين، احنا بدل ما نعمل لها مثلا مساكة واحدة من هنا، هنعمل لها من ناحيتين ونعمل ليها الإيد بتاعتها ونعملها بشكل أطول شوية. هتكون شكل شنطة كروس سهلة وبسيطة جدا وعملية كمان في الاستخدام. انا استخدمت في المقلمه بتاعتي او في الشنطه بتاعتي او في الكيس بتاعي زي ما انتوا حابين تسموه، استخدمت غرزه الحشو. حتى كمان الشكل اللي احنا شايفينه دوت بندخله مجرد بس ان احنا بنضيف لونين مع بعض، وكلها من غرزه الحشو. استخدمت كمان خيط المكرميه زي ما احنا شايفين، بنستخدم لونين ايا كان بقى الالوان اللي انت حابه تدمجيها مع بعضها، طبعا ده يرجع لذوقك. زي ما احنا شايفين اهو، وبنركب لها البطانه والسوستة بتاعتنا، وكمان هنتعلم ازاي ندخل اللي هي العلاقة بتاعتها بالكروشيه. هستخدم معاكم النهاردة اللون البيج زي ما احنا شايفين، وهنستخدم كمان اللون اللي هو يعني هو مقارب للطوبي او البني الفاتح شوية. سامحوني في الالوان لاني انا مش بعرف اسامي الالوان كلها يعني. هدخل اللونين مع بعض زي ما احنا عملنا المقلمة الاولانية. اول حاجه نبدا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا الخيط زي ما احنا شايفينه مش خيط سميك قوي، يعني هو متوسط السمك بالنسبه للمكرميه، وهستخدم معاه ابره رقم 4 ملم والمقص والولاعه. انتوا عارفين ان دايما بحب لما بشتغل بخيوط مكرميه اشتغل بالولاعه بقفل اللي هي الحروف بتاعه الخيط بتاعي. هنبدا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه هبدا اعملها، انا عايزه اشتغل 20 سلسله. بسم الله. هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده، هدخل بالإبرة بتاعتي في الحلقة دي، هلف الخيط على الإبرة وأخرج من الحلقة بالشكل دوت. الخيط القصير هشده، بقفل كده بالشكل دوت عقدة بداية. علشان أعمل السلسلة بيكون معايا حلقة على الإبرة، بلف الخيط على الإبرة وأخرج من الحلقة دي بالشكل ده. عملت سلسلة أدي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. بالشكل ده بيكون عرض المقلمة بتاعتي او الكيس بتاعي. حابين تعملوا اكتر مفيش مشكلة، حابين تعملوا اقل بردك مفيش مشكلة، ده يرجع لكم انتوا، مفيش اي مشاكل. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو اهي. يبقى انا كده عملت 21 سلسلة. هسيب طبعا ال21 دي وهروح للي قبلها اللي هي تعتبر ال20، وهشتغل 3 غرزة حشو. بدخل في الضلع الخلفي للغرزة، ولو مش عايزة تبيني فراغات بندخل في الضلع الامامي الفرونت لوب ده اهو زي ما انت شايف. بس طبعا الاسهل بالنسبة لكم ان انتوا تشتغلوا في الضلع الخلفي الباك لوب. بدخل فيه وبلف الخيط وبخرج، بيكون معايا حلقتين على الابرة، الف الخيط واخرج منهم 1 2. تاني هشتغل في نفس الفراغ غرزتين ادي 1 2، وبعد كده هشتغل في الغرز اللي بعدها 1 فوقيها 1 واللي بعديها فوقيها 1 كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10. المفروض اني اشتغل 18 غرزة فوقيهم 18 غرزة زيهم. 11 12 13 14 15 16 17 18. طيب اللي جايه اللي هي رقم 19 هشتغل فيها زي ما اشتغلت في الزاويه اللي على اليمين 3 غرز، هشتغل كمان في الزاويه اللي على الشمال 3 غرز. الغرزه رقم 19 كده ادي 1 في نفس الفراغ تاني 2 3. طب ليه يا رندا اشتغلتي 3 غرز هنا و3 غرز هنا؟
اشتغلت 3 غرز هنا و3 غرز هنا في النهاية عشان خاطر الشكل يديني الدوران دوت، عشان اقدر اشتغل فيه ايه الاتجاه التاني. بعد كده هشتغل فوق ال 18 غرزة، 18 غرزة زيهم، بكل غرزة فوق كل غرزة بالشكل ده اهو. هشتغل ال 18 غرزة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبعد ما اشتغلت ال 18 غرزة زي ما احنا شايفين على 18 غرزة، هنبص نلاقي ان احنا بنشتغل في نفس ايه الفراغ. زي ما قلت لكم في البداية خالص، لو مش عايزين الفراغات دي تبان معاكم في الشغل، بدل ما بتشتغلوا في الضلع الخلفي، هتشتغلوا في الضلع الامامي، يعني هتشتغلوا في الفرونت لوب، مش هتشتغلوا في الباك لوب. لكن طبعا احنا لما بنيجي نحط البطانة ما بيبانش حاجة زي ما احنا شايفين كده. ايه عندي البطانة مفيش حاجة ايه باينة خالص. هبدأ اشتغل 3 سطور بنفس العدد. انا دلوقتي معايا كام بقى العدد بتاعي؟ معايا 42 غرزة حشو. هشتغل بنفس الطريقة. طبعا المفروض يكون معايا ماركر، بحط الماركر بقى في الغرزة الاولى اللي بشتغل بيها، بس طبعا انا ايه عارفة العدد بتاعي، فمش محتاجة ان انا احط ماركر. بس انا لو هشتغل بالماركر هجيب، لو هتشتغل بقطعة مختلفة من الخيط، بتحطي الخيط ايه في الجزئية دي هنا من الداخل في البداية. لكن لو هتشتغلي بماركر مرشبك او دبوس او بنسة او اي حاجة بتحطيها بعد ما بتشتغلي الغرزة الاولى، بتحطي الماركر بتاعك، لان هنشتغل بشكل ايه يعني دائري حلزوني بدون ما نشتغل بغرزة منزلقة. انا طبعا لو هقفل في الغرزة دي هقفل بغرزة منزلقة في المكان ده. الغرزة المنزلقة لو هتقفلي بغرزة منزلقة وترتفعي سلسلة، هتدخلي في اول غرزة زي ما احنا شايفين، تلف الخيط وتخرجي منها، وتخرجي كمان من الغرزة ايه الحلقة اللي على الابرة. وبعد كده بترتفعي سلسلة وبتبدأي تشتغلي في نفس المكان تاني غرزة حشو. لكن انا مش حابة ان احنا ايه يبان معانا مكان علامة ايه البداية او مكان البداية بتاعة الراوند. هشتغل على كل غرزة غرزة زيها خلاص، مش هعمل اي تزايد. معايا زي ما اتفقنا 42 غرزة حشو، هشتغل عليهم 42 غرزة حشو لمسافة 3 سطور بنفس الطريقة، غرزة حشو فوق كل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. خلاص مفيش تزايد. بشتغل كمان في حرف الفي على طول. انا عندي حرف الفي اهو، الضلع الامامي والضلع الخلفي بدخل فيه، بيكون حرف الفي او رقم ال7 كله على الابرة. بلف الخيط واخرج والف الخيط واخرج من الحلقتين اللي على الابرة. هكمل 3 سطور بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده زي ما احنا شايفين بعد ما ارتفعنا عدد السطور اللي اتفقنا عليه، انا اشتغلت كل السطور وسبت اخر غرزة. ليه سبت اخر غرزة؟ سبت اخر غرزة عشان نبدأ نضيف اللون الجديد. المفروض ان انا بدخل بشغل اخر غرزة بالشكل ده، بيكون معايا حلقة على الابرة، بدخل في الفراغ بتاعي في حرف الفي، الف الخيط واخرج. لو هكمل بنفس اللون هلف الخيط واخرج من الحلقتين بنفس اللون. لكن لو هتضيفي لون جديد بتجيبي اللون الجديد بتاعك بالشكل ده. هسيب مسافة من الخيط، هلف حلقة على الهواء بالطريقة دي، هدخل فيها وهقفلها عقدة بداية. ممكن اسحبها من غير ما اقفلها عقدة بداية، بس انا بفضل دايما ان احنا نقفلها بعقدة بداية عشان يكون الشغل بتاعي متأمن وتمام. بشد طبعا طرف الخيط اللي هو ايه البيج، وبالطريقة دي هسيب الخيط اللي انا مش بشتغل بيه في ظهر حرف الفي. شايفين هو بيكون في جنب حرف الفي، ومعاه كمان طرف الخيط الجديد اللي ايه بتاع البداية. وهبدأ اشتغل اول غرزة باللون الجديد. ادي كده 1 2. في رقم 2 انا مش هسحبها بنفس اللون، يعني انا عايزة بقى اضيف اللون البيج تاني. هسيب بس نجيب بقى الخيط بتاعنا بطريقة معدولة. هسحب الخيط البيج وهسيب طرفين الخيط دول ايه هما اللي في الظهر، وهسحب باللون البيج. هعمل 4 غرزة حشو باللون البيج كده. 1 2 3. وفي رقم 4 بدخل ألف الخيط وأخرج
دايما في اخر غرزة من العدد بتاعك بتغيري اللون. هسيب الخيط البيج وهاخد الخيط التاني اللون الطوبي، بسحبه بالشكل ده وبشغل غرزتين حشو. ادي واحد ورقم 2 طبعا، بس رقم 2 عشان هضيف اللون الجديد هسيب الخيط اللي هو الطوبي دوت من الخلف وهسحب بالخيط البيج، وبشد طبعا الخيط الطوبي شوية وبكمل 4 من الحشو. ادي 1 2 3 4، و4 مش هسحبها طبعا باللون البيج زي ما اتفقنا، هسحبها باللون الجديد. وبنفس الطريقة زي ما احنا شايفين هكمل الراوند بتاعي كله اني بشغل 2 طوبي و4 من اللون البيج. وطبعا الالوان انتوا تنسقوها زي ما انتوا حابين، استخدموا كل الالوان اللي انتوا حابينها طبعا. هنكمل الراوند بنفس الطريقة بنفس الاعداد، وزي ما شفنا بالظبط بندخل امتى اللون الجديد في نفس الراوند اللي احنا فيه. يعني انا بشغل 2 في نهاية الاتنين بدخل اللون الجديد، وبشغل 4 في نهاية ال4 بردك بدخل اللون الجديد. هكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده، خلصنا الراوند بتاعنا كله. انا اشتغلت زي ما احنا شايفين. لما وصلت لبداية راوند جديد هتبصوا تلاقوا انا عايزة دلوقتي اشتغل الاتنين دول طبعا يعتبروا اول 2 في الراوند اللي فات. عايزة اشتغل قبليهم غرزة بنفس اللون الجديد وبعديهم غرزة بنفس اللون الجديد. طب انا دلوقتي عندي زي ما احنا شايفين، عندي بعد الاتنين دول هنشتغل 1 2 3 علشان طبعا اضيف اللون الجديد، فمش هشتغل رقم 4 يعني رقم 3 نفسها، هرجعها تاني اشغل نصها ادي كده بالشكل ده وهسحبها باللون الجديد وهشغل ادي 1 باللون الجديد. طبعا احنا قلنا الواحدة دي ليه انا طبعا ما عملتش الرابعة بنفس اللون، لاني انا عايزة ابدأ هنا قبليها واحدة وبعديها واحدة. 2 3 4، وفي رقم 4 هنغير اللون وهشتغل 2 باللون البيج كده 1 2، وهرجع تاني اخد اللون الطوبي اشغل بيه 4 واحدة قبل الاتنين اللي تحت بنفس اللون الجديد، والاتنين دول هشغل فوقيهم 2 زيهم ادي 1 2، واللي بعديهم هشغل فوقيها واحدة باللون الطوبي بالشكل ده اهو. بيبدأ يخش اللون الجديد معايا بيتدرج معايا اهو بالطريقة دي. بس طبعا احنا اخر واحدة ما بنشغلهاش لاخرها علشان نضيف ليها اللون الجديد. اخر حلقتين ونسحبها باللون الجديد بالشكل ده، واشتغل 2 بيج 2، وفي اخر التانية اهي بسحبها باللون الجديد. وهكذا بقى الراوند بتاعي كله بيبقى 2 باللون البيج و4 باللون الطوبي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين. احنا دلوقتي وصلنا للمنطقة المفروض ان احنا بنغير فيها اللون بتاعنا. انا دلوقتي زي ما احنا شايفين وصلت لغاية الاتنين المفروض يتعملوا بالبيج. انا مش هعملهم بالبيج لان زي ما انتم شايفين احنا ماشيين بشكل حلزوني، يعني بشكل مستمر الشغل بتاعنا ما بنفصلش وما بنقفلش بغرزة منزلقة، بحيث ان يكون الشكل انسيابي وشكله جميل معانا ومش باين فيه مكان التقفيل اللي بنقفله في الجناب او في الجوانب. دلوقتي انا في المكان دوت طبعا ده دي الجزئيه اللي انا ببدا فيها. المفروض ان انا طبعا بدات هنا الجزء اللي هو الاولاني خالص، رجعت الراوند اللي فات كنت بادئه هنا، الراوند دوت هبداه هنا في نفس المكان اللي انا فيه. انا دلوقتي خلصت الاربعه اللي هم دول قبل الاتنين البيج دول الجداد.
المفروض ان انا هكمل بقى الراوند الجديد كله بنفس اللون الطوبي، يعني بردك زي ما احنا شغالين اخدت واحدة قبل وواحدة بعد، بردك هنا هاخد واحدة قبل وواحدة بعد. فانا دلوقتي وصلت للمكان اللي المفروض ايه في الراوند الجديد هناخد فيه ايه الاتنين مع بعض. اذا انا فوق الاتنين دول هشغل بنفس اللون الطوبي، والراوند بتاعي كله انا دي ايه اللي هي دي الجديدة دي تعتبر من الراوند ده الجديد. هشغل قبليها واحدة بالشكل ده، وهكمل بقى على الاربعة حشو. بالشكل ده، ودي بردك تعتبر اللي بعديها بشغلها، يعني انا كده ايه خدت قبل واحدة قبلها وواحدة بعدها، اصبح العدد معايا كام؟ 1 2 3 4 5 6. طبعا احنا مش هنحدد العدد لان احنا زي ما احنا شايفين الراوند بتاعي كله بيبقى بنفس اللون الطوبي. اذا انا دلوقتي اهو دي باينة اكتر، اشتغلت طبعا الرقم 6 هنا دي في الاولانية اللي هي البيج اللي تحت، رقم 2 في البيج اللي تحت هشغلها اول واحدة فيها باللون الطوبي من الراوند الجديد، يبقى هنا قبليها واحدة باللون الجديد وبعديها واحدة باللون الجديد، وهنا قبليها واحدة وبعديها واحدة. اذا هيكون الراوند بتاعي كله بنفس اللون الطوبي، مش هغير للون البيج خالص. هكمل الراوند بتاعي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين. انا دلوقتي ايه حبيت ارجع معاكم في المرحله دي عشان نبقى واخدين بالنا من كل المراحل بتاعتنا. انا دلوقتي اهو بقفل، المفروض ان انا وصلت لغايه فين؟ وصلت لغايه الاتنين اللي هما البيج دول، اشتغلت فوقيهم زيهم. عندي دلوقتي ايه؟ عندي 1 2 3 4 5 6. انا هشتغل 1 2 3 4، وفوق الاتنين البيج اللي تحت دول شايفين فوقيهم اتنين طوبي، لا هشتغل فوق الاتنين الطوبي اللي زي الاتنين البيج اللي تحت اتنين باللون البيج. يعني انا هكمل بقية الراوند بتاعي اهو، انا اشتغلت فوق الاتنين البيج دول، وهشتغل كمان كده فوق الطوبي. ادي 1 2 3 كده 4، وفي رقم 4 بسحب الخيط الجديد باللون البيج، وفوق الاتنين يعني احنا دلوقتي دول اللي تحت هم الاتنين البيج بتوعنا، هشغل فوق الاتنين الطوبي دول اتنين بيج كده 1 ايه 2، وارجع تاني اغير اللون بحيث ان انا هبقى اخدت واحدة من اليمين وواحدة من الشمال تاني. هرجع العدد بدل ما هو 6 هرجع العدد 4، واشتغل 1 2 3 4، وفي رقم 4 بغير للون التاني. ناخد بالنا خلاص بدأ الشغل بتاعي يترتب. انا عندي دي اهي 1 2 اللي هما فوق الاتنين البيج اللي تحت، وهمشي الراوند بتاعي كله 2 بيج و4 باللون التاني. هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين انا وصلت خلاص لنهاية الراوند بتاعي. نهاية الراوند بتاعي بتتحدد على اي اساس؟ بتتحدد بقى على الشكل الجديد بتاعي. انا دلوقتي اشتغلت من الجزئية دي، اشتغلت 1 2 وهشتغل كمان رقم 3. المفروض ان انا الاتنين البيج دول اشتغل فوقيهم قبليه اللي هي قبليها طبعا في الغرزة اللي قبليها واحدة بيج، وفي الغرزة اللي بعديها واحدة بيج، يعني اخليهم 4 بيج. يبقى انا هخلص رقم 3 بس مش كلها طبعا، بشغل نصها وبرجع للون البيج عشان ايه ابدأ بيه الشكل الجديد بتاعي. بشتغل قبل الاتنين البيج دول واحدة باللون البيج علشان يبقوا فوق 4، وبشتغل فوق الاتنين 2 زيهم،
وبشتغل بعديهم واحدة. طبعا في نهاية الواحدة دي احنا عارفين بنغير اللون الجديد. وبدل ما كنت بشتغل تحت 4 بالطوبي، لا هشتغل 2 بالطوبي و4 باللون البيج. يبقى دي 1 2، وفي نهاية التانية بغير اللون البيج، وبكمل بقى الراوند بتاعي 4 باللون البيج و2 باللون الطوبي، وبكمل على الاساس ده. زي ما احنا شايفين الشكل الرسمة بتاعتي بتكون بالطريقة دي. هكمل الراوند وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين خلصت الراوند بتاعي كده، خلصت الرسمة بتاعتي ووصلت لغاية اول 2 اشتغلناهم باللون الطوبي. خلاص احنا هنبدأ نشتغل الراوند كله باللون البيج، وهشتغل كمان فوقيه 2 راوند، يعني هشتغل الراوند دوت والراوند اللي بعديه باللون البيج، يعني والراوند اللي بعديهم كمان، يعني 3 سطور بنفس اللون زي ما احنا شايفين، فوق كل غرزة بغرزة زيها. خلاص مش هنغير الالوان. اللون الطوبي طبعا بشتغل فوقيه شوية بالشكل دوت، وبعد كده بقصه وبولع طبعا او بحرق الحرف بتاعه بالولاعة بحيث ان هو ما يفلتش مني خالص وما يفكش مننا واحنا في الاستخدام والاستعمال. هكمل الراوند كله باللون البيج والاتنين كمان السطرين كمان اللي وراه، وهرجع لكم نركب مع بعض العليقة. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين العليقة بتاعتنا اهي. انا كده خلاص خلصت الراوند رقم 3. هشغل بس لغاية ما اوصل للمنطقة دي. في الاتنين دول هجيب الحلقة بتاعتي، سواء هي حلقة مدورة او بالشكل دوت، باجي فوق الغرزتين دول وبدخل زي ما احنا شايفين. انا بحطها هي جنب حرف الفي، بدخل فيها وفي حرف الفي وبشغل الغرزة بتاعتي بالشكل ده. بالطريقة دي اتشبكت خلاص الحلقة بتاعتنا واحنا بنشتغل. هكمل كمان راوند بنفس الطريقة، يعني هكمل اللفة بتاعتي كلها، وفي النهاية هرجع لكم نقفل مع بعض في المنطقة دي. حابين تطولوا اكتر من كده مفيش مشكلة، حابين تزودوا كمان المقاس او الحجم مفيش مشكلة، هنشتغل بنفس الطريقة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني خلاص احنا في نهاية الراوند بتاعنا. بالشكل دوت خلاص انا اشتغلت طبعا فوقيهم كلهم اهم، وفي الحلقة دي هدخل واقفل بغرزة منزلق بالطريقة دي. وفي المرحلة دي هنسيب مسافة من الخيط ونقص الخيط بتاعنا. مش هسيب الخيط من ايديا طبعا قبل ايه ما اقفله بالولاعة زي ما احنا شايفين من الطرفين. بصوا انا لو سبته الخيط هيفلت مني وهيفك كله بالشكل ده. يبقى خطوة مهمة جدا ان احنا نقفل بالولاعة. وهسحب الخيط بتاعي بالشكل ده وهرجع اسحبه من الداخل بقى، مرة من هنا ومرة من هنا، وهسحبه تاني من هنا، وفي النهاية خالص بالشكل دوت هثبته ايه بطرف الولاعة زي ما احنا شايفين. هو بالشكل دوت خلاص مش هيفلت منك خالص. بيكون ده الشكل بتاعنا في النهاية للمقلمة او للكيس للفكة زي ما اتفقنا، او تستخدميه شنطة كروس بس تعملي حجم اكبر وتركبي الحلقات واحدة في اليمين واحدة في الشمال وتعملي الايد بتاعة الشنطة بتاعتك. دي كانت فكرتي النهاردة. وطبعا البطانة بتاعتها وتركيب السوستة هعملها لكم في فيديو تاني عشان تكون اوضح، وكمان الشرشوبة هتكون في فيديو تالت علشان تكون كل حاجة واضحة وسهلة وبسيطة علينا. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وي.